سلام البنات، j'espère راكم غاية، راكم ملاح. انا راني bien الحمد لله. اليوم la nouvelle vidéo مشترياتي لملابس الشتاء والخريف. روحوا تشوفوا معايا ايش شريت، ان شاء الله يعجبوكم وتفرحوني بتعليقاتكم الحلوة والجميلة. نبداو بهذه البيجامه، حاجة بالطبع كيما راكم تشوفوا، كل بيجامه وال qualité تاعها. شوفوا القماش تاعها كيفاش جاي، فيها les boutons même la couleur تاعها جاية شابه. في هذا الموديل جاي في ليديها، جاية خيط assorti مع ال col. وهذه كنت خلصتها 250,000. كنت شريت هذه ال serre-tête 50,000 assorti مع البيجاما، جات تهبل. وكنت تاني شريت هذه ال survêt، عجبني الموديل تاعها شباب، تلبسيها في الدار تخرجي بيها. في اللبسه تاعها جاية كيما راكم تشوفوا في هذه la photo. وهذه شريتها ب200,000. وكنت شريت هذه البليغة خلصتها ب150,000. هذه شريتها بصح ما نلبسهاش في الشتاء، راكم عارفين السخانة في الدار مع ال chauffe-eau. هذه نلبسها غير من نبغي نخرج، ولا نلبسها كي تكون ليامات قبل ما تجي من نشعل ال chauffe-eau يكون الحال شوية شوية، ولا نخرج بيها. وكنت تاني شريت هذه ال survêt كيما راكم تشوفوا، هذه عجبتني la couleur تاعها بزاف، جاية qualité، وفي اللبسه تاعها جاية كيما راكم تشوفوا في la photo. la couleur تاعها جاية بزاف شابه، qualité تاعها جاية تاني كيما شابه. هذه خلصتها ب400,000. وكنت واحد الخطرة شريت كيفها بصح ال qualité تاعها ماشي شابه، كي دخلتها في الماء طلقت، كي شغل هكا تحب خرج فيها كالخيطان. عليها قلت هاد الخطرة نشري وحده تكون qualité تاعها شابه. وكنت شريت معاه تاني هذا، شريت على حسب la couleur تاع ال survêt، عجبني. شوفوا لي هذه البيجاما اللي راهي tendance السنة. جاية ب les boutons. انا هذا الموديل عجبني بزاف، حاجة شابه، ال qualité تاعها حاجة شابه، حاجة بالطبع. راهم يبانوا لكم les détails تاعها. نحبكم كامل، تخلوا لي رايكم في les commentaires، شكون اللي عجبتكم بزاف باش نعرف est-ce que ال goût تاعكم كيما تاعي، وخلوا لي رايكم في التعليقات. وهذه كنت شريتها ب 300 mille. جاية اللبسه تاعها كيما راكم تشوفوا في la photo. وكنت شريت هذا ال chouchou ب30,000، شريته مع البيجاما، حاجة شابة. شريت هاد البيجاما، لبستها كيما راكم تشوفوا في هذه la photo. شريتها في القماش الخفيف تاع هذا الوقت. شريتها كنت خلصتها 100 mille. شوفوا كيفاش جاية، حاجة très simple، يعني خفيفة تاع هذا الوقت نقدروا نلبسوها. التريكو تاعها جاي شباب خفيف. شوفوا le haut تاعها جاي شباب في الخفيف، même ال pantalon تاعها تاني كينا في الخفيف في الشباب. البنطالون ماشي le même le haut تاعها، المهم حاجة شابه. وكنت شريت هذا في ال blanc، راهو tendance تاع الورده، شريته ب 10 mille. شوفوا le haut تاعها جاي شباب في الخفيف، même ال pantalon تاعها تاني كينا في الخفيف في الشباب. البنطالون ماشي le même le haut تاعها، المهم حاجة شابه. وكنت شريت هذا في ال blanc، راهو tendance تاع الورده، شريته ب 10 mille. هذا ستيتش اللي دار حاله هذا الصيف، كنت لقيته promotion، شريته ب45,000. شوفوا شحال شباب، والله يعجبني بزاف. في la fin تاع الفيديو قولوا لي اذا عجبكم المشتريات، وما تنسوش تخلوا لي j'aime commentaire شباب كيما نتوما، وتشاركوا الفيديو مع الاحباب والاصحاب. الى اللقاء.